Top model. لك والله لبقت لي. باهي باهي، مش مشكل. هكا ولا هكا ما عادش عندنا وقت، كل واحد فاهم ما شنو لازم يعمل. ما لا هيا نتوكلوا على ربي. زارتنا البركة. هاي ايش قررت يا ولدي؟ اي باهي باهي، تو نصنعوه الصاروخ، اما على شرط تخرجوا خميس بوبطان من الحبس. باهي باهي، تو نخرجوه، المهم تصنع عنا صاروخ. ليه يا ولدي توا تخرجوه، ما كانش ما نضرب حتى ضرب. الو. Oui patron. اطلق سراح المدعو خميس بوبطان. Tout de suite تتنفذ l'action. هيا هاو باش يتسيب حالا، برا هاو chantier يستنى فيك، ضيعنا برشا وقت راهو. ابي خموس وينو؟ شنية مكفنينو؟ خميس بوبطان من حبس المرناقية. اتفضل يا حروز. اه ميكرو جملة واحدة صنعته وحدك ولا جابوهولك في القف؟ اي يخرج فيسع، الدربي باش يبدا والمغازة باش تسكر عليا. وين وقت بس نخرج يا اخي؟ ايه يا العمدة، كان نهبطك لل centre-ville لما تقول لي رجعني هوني خير. يقعد هاو الكولون مواتيك والجموع فرحانة بيك. ويني كيف بدنا نطلع؟ اسمع، انت اقعد عس هوني. خونة انا ما ندير شيء. ايه المرة الجاية تو تعاوننا، تو عس وكهو. والله انتوا جيتوا في الوقت يعني، ده انا زهقت تمثيل دور المريز. نعاودوا نتقابلوا في البيرو بتاعي باش ننظموا عملية السطو على الهندي بتاع تونس. وانت يا قدافي بالله المرة الجاية شوف لبسة مخير يا هم. اسمعني يا خبزة، خلي لي 10 بلايص، ها؟ عندي 10 حراقة ترفعوا لي العرابن، تمشيش تخليني في الحشمة مع كليوناتي. تبرا يا ولدي يعتقني قالوا كليونات. صار انت من جماعة تعتقني؟ استغفر الله يا رب يا اخي مسوني. يا ولدي لا مسوك لا مسوني، تي حدك السنة الثالثة ابتدائي وتوا وليت تفهم في الماسونية. اخدم يا بلي مخدم ويزي بلا حكايات فارغ. خموس يا اخي فما برشا هندي في القمرة. من امام ورشة الصاروخ انا ما نعرف شيء، شوف مع سيد الرئيس. ابي صار انت بيدك ما تفرجتش فيها الفيديو. الو سيد الرئيس، خبزة معاك، لازمني نشوف الفيديو وناخذ فكرة على كمية الهندي باش نقرا حسابي. الفيديو فسخناه من الفيسبوك، اما برا لا تيجي تو تلقاه. باي، كيفاش ما فاق بها حد الحكاية هذه؟ خبز، وين على خير؟ وين على خير زعما؟ باش نبراكي الحكومة؟ ما هو عندي مهمة قايم بها ويلزمني نقابل الرئيس. هي ما حبيت نقول حاجة عن فايزة براوك المعلم هوني والناس الكل مرشوقة في بيرواتها. يا أردوغان، يا أردوغان، بمشيئة الله هذه الصفقة لن تتم إلا معك أنت. شعبك أولى من الغرب والماسونيين. شكرا يا راشد، نحن في أشد الحاجة إلى الهند ونعول عليك، لكن إياك أن تخطئ في المطار هذه المرة. لا، كن مطمئنا. شنو صفقة هندي أردوغان؟ Okay مارتن، حكينا في كل شيء، مازال الصوم كداش. عيب عليك يا هيلاري يا اخي، باش نتخالفوا في السوق ونزيدك زيادة. الهندي اللي باش نبيعوه لك الكل من البريمه، اني ولدكم ومحسوب منكم. شنو الحكاية واقفة على nationalité؟ ما نتصورش اوباما يستخسرها في. No كمولة يا ولدي، no. ايواش، هو هذا ناوي يبيعنا ويقلب جملة واحدة. نعم برجيل، تعرف فوفو من اللي سمعت بيك دخلت الحكومة فرحت لك. يزيني بركة يا شموسة يا بشبوشة، عندك spectacle الليلة؟ لا والله كيس ده يا فوفو، من اللي شدك القعر عرفكم البلاد قطع لي خبزتي. شي يهمك فيه؟ هي صحيح، وين نهزنا عشيك الليلة؟ على الأقل هذا لاهي في دوالب أخرين. ماركو، tu sais très bien اللي كارلا جابت طفلة. Si tu تربط الخيوط وتنجح الصفقة، je te jure نسميها على اسمك. واش باش تسميها بالضبط؟ Mais je l'appellerai Marzouka. والله شيء يعمل كيف، اما كما تعرف يلزمني نزيد نخمم مليح، خاطر عندي des offres اخرين. بالله بالله يا مرزوق، حتى انت زاد ربطت الخيوط. يهديك افهمني، هاجي انت لازمك من تو تعطيني كلمة باش تشري الهندي ولا لا. تو صعيبة هذه اخي، نحكي معك بالشنوة. شنجمان يا عمامي، انت اللي راسك صحيح وما تحبش تفهمني. تو انا نقول لك مصعب بن جعفر اعطاني سوم اقل منك وانت تقول لي 7 من 16. يا ودي هذاك تكتل على الشناوة اللي بعثتهم له وشرب لهم مخاخهم، راه ما نجمش يبيع اقل من السوم اللي قلت لك عليه. هاني قسينا يا خويا، تو نزيد نثبت معاه ونرجع لك. لا لا، من غير ما تعب روحك، بطلت ما عادش بيعلك. هاني باش نكمل نتفاهم مع اصحاب الرواسة بوتين ومدفيديف. ايواش الحكاية ولات فيها concurrence وحرقان. بالله يا جميلة حرت، قولي كيفاش نعمل؟ تحط تشيشة تن في الساندويتش وتخليه يشرب زيت وسلة سلة، وبعد تزيدو تشيشة فزدق وبندق، واللي ما عندوش يحط قلوب كحلة. اسمع جمول، تعرفش شكون ينجم يشري عليا quantité كبيرة متاع هندي؟ ايه ناقصها كان انت وجميلة بالي باش تسمسرونا في الهندي متاعنا. نعرف اللي ما عادش عندكم فلوس كي قبل، ما مش تحبني نقولك تو نشوف كيفاش نقسطوهم على 10 سنين. تشكر يا سلام، كده نقدر نستورد منكم كمية طيبة من الهندي. أما دفعة الأولى ناخذها توا. اسمعني يا لون، الهندي متاعنا راهو حاجة هايلة والعروض عليك البطاطا، نحبك تفهمني. وعلاش تحب تبيعنا؟ لان احنا بزيت. على خاطركم من القطب وجماعة القطب حاجة.